ننتقل إلى البيت 60 الذي بعده. قال رحمه الله: وإن تلاقيا. من هما؟ ألف التثنية على من تعود؟ تعود على الضاد والظاء. إذا في الأبيات الماضية بين لنا رحمه الله ما يقرأ بالظاء وما يقرأ بالضاد، ثم بين بأنه قد يتلاقى هذان الحرفان في النطق، فإن تلاقيا في النطق متتاليين وجب على القارئ أن يبين أحدهما من الآخر، فقال رحمه الله: وإن تلاقيا، البيان لازم، إن وصلنا بنقول وإن تلاقيا البيان لازم. ثم أتى بمثال فقال: أنقض ظهرك. أنقض ظا، هل رأيتم كيف تتالى في النطق ضاد بعدها ظاء؟ أنقض ظهرك، أنقض ظهرك. فالبيان لازم، يعني بيان صوت الضاد من صوت الظاء لازم واجب على التالي. فلا يقول مثلا أنقض ظهرك، إذا قلنا أنقض ظهرك صار كأنهما ظاءين، وهذا لا يصح أبدا. هذه الآية في سورة الشرح الآية 3. هنا تقدمت الضاد على الظاء. وأيضا مثال آخر أتى به قوله تعالى: يعض الظالم، ويوم يعض الظالم على يديه يعض، يعض. فأتى تتالى في النطق ضاد مشددة بعدها ظاء، وذلك في سورة الفرقان الآية 27. يعض الظالم. فإذا هنا أيضا لا بد لنا بارك الله فيكم من أن نبين صوت الضاد من صوت الظاء، فلا يقول أحدنا يعض الظالم، يعض الظالم، نكون قد نطقنا الظائين وهذا خطأ.